السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. معكم إلهام، قناة مطبخ أمي. أنا وصفات اليوم هما لي كوكيز ببذور الكتان أو زريعة الكتان. هنا غندوزو باش نعطيكم مقادير الطريقة في نفس الوقت. بسم الله. عندي حبة بيض اللي غنحملها في واحد الإناء، غنضيف عليها كاس الضرب ديال السكر. بالنسبة للمقياس بالغرامات أو بالمليلتر غتجبروه في صندوق الوصف إن شاء الله. من بعد غنضيف عليها قبسة ملح، وغنضيف ملعقه صغيره من الفانيليا او كيس فانيليا. غنضيف بالنسبه للزيت عندي كاس اللارب اللي غنضيف غير النصف ديالو، وغادا نقوم بالخلط جيدا ديال هاد العناصر اللي عندنا في الاناء. ومن بعد عاد غنضيف ما تبقى من الزيت، وغنستمر في الخلط حتى يمتزج لينا الخليط جيدا ديال يعني حبه البيض مع الزيت والسكر جيدا. غنضيف علبة ياغورت اللي هي السعة ديالها 100 غرام، وغادا نستمر في الخلط ديال هاد الخليط اللي عندنا. بالنسبه لهاد لي كوكيز فالصراحه راه كيجيو جد رائعين، والمذاق ديالهم زوين. فمجرد ما تجربوهم في الديور ديالكم ان شاء الله بحول الله كونوا متاكدين بان راه غادي يعجبوكم، وغادي تعملوهم يعني غيوليو معتادين عندكم ان شاء الله بحول الله. من بعد انا خديت هنايا 30 غرام ديال بذور الكتان اللي زرعت الكتان واللي طحنتها وغربلتها، وغنضيف معاها قبصه ديال القرفه. بالنسبه لبذور الكتان الكميه وكذلك القرفه فغتضيفوا الكميه المناسبه لكم اللي كتبغيو. فانا هنا عملت فقط 30 غرام وضفت لها قبصه ديال القرفه، فهي كتعطي واحد المذاق جد رائع. بالنسبه للقرفه فهي تتناسب مزيان مع بذور الكتان. من بعد غناخذ الدقيق اللي هما عباره على كوبين ونصف من الدقيق اللي كيعطي 250 غرام، وغنضيفوه تدريجيا حتى نحصلوا على الخليط اللي حنايا باغيين يعني يكون خليط ديال الكوكيز. فبالنسبه للدقيق غنضيفوه تدريجيا حتى باش نحصلوا على واحد العجينه اللي حنا باغيينها، وفي نفس الوقت نشوفوا الكميه اللي غتدخل لينا ديال الدقيق. فالدقيق كيبقى على حسب النوعيه، ما نقدرش انا نقول لكم غتضيفوا كميه 250 غرام فراه هي اللي غتكفيكم، لا. انا هنا دخلت لي 250، ولكن بالنسبه لكم على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم. نستمر في الخلط وغنضيف كذلك ما تبقى ليا من الدقيق. يعني انا قلت لكم غنضيفو تدريجيا، فانا قسمت هذا الخليط على 3 ديال المرات اللي ضفتو حتى حصلت العجين اللي بغيت. وغنضيف 12 غرام ديال البيكين باودر الخميره الكيماويه اللي هي عباره على كيس ونصف، كذلك 40 غرام ديال الشوكولا اللي انا هنا كان عندي شوكولا عادي وقطعته طريفات فقط. فاذا كان عندكم شوكولا كوكيز غضيفوا الكميه اللي كتبغيو. فكاين الناس اللي محبين في الشوكولا بزاف يضيفوا الكميه اللي يحبوه هما والكميه اللي تقدر تكفيهم هما. غنستمر في الخلط وباضافه الدقيق حتى نحصل على العجين اللي انا بغيت. هذا هو العجين القوام ديالو اللي حنايا محتاجينه في هاد الكوكيز. خديت واحد الجيب حلواني اللي عملت فيه واحد يعني واحد صراحه ما عرفتش سميتو بالعربيه وما بغاش تحفظ ليا. المهم في واحد الفم اللي هو عنده اللي غيخرج لنا العجين فقط، ما يعني ما فيهش شي شكل ولا هذا. غدا نقوم بملء هذا الجيب الحلواني بالعجين. هاد القضيه ديال الجيب الحلواني فقط الا كانت عندكم متوفر بغيتو تعملوه عملوه، بغيتو تستعملوا فقط ليدكم كتاخذوا واحد الاناء تعملوا فيه شويه ديال الزيت، يعني زيت المائده، وتبقاو تدهنوا يدكم وتاخذوا تشكلوا كويرات صغيرون وتحطوهم. فقط عملوا في الاعتبار ديالكم ان حنايا راه عاملين 12 غرام ديال الخميره الكيماويه يعني بيكين باودر. فراه طبعا خصهم تعطوهم واحد المساحه فاش تكونوا كتعملوهم. فانا خديت صحن الفرن اللي انا عملت فيه ورق الطبخ، وغادا نحاول ننزل يعني واحد عباره على دوائر اللي هما صغارين. فرغم انكم تشوفوهم كنعملهم دابا صغارين فراهما ملي غيطيبوا غادي يكبروا، لان حنا راه عندنا كيف سبق وقلت لكم راه كيس ونصف ديال الخميره الكيماويه. في حالة الا كنتم مازال ما اشتركتوا في القناه ديالي كنتمنىكم تشتركوا فيها وان بالضغط على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم وصفات جديده ان شاء الله بحول الله. كذلك الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش انكم تدعموني باللايك وتبارطاجوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. غنستمر اننا نكمل هذا الصحن ديال الفرن وغندخلوا الفرن اللي على نار متوسطه اللي غادي ياخذ لنا تقريبا 20 دقيقه باش غتوجد لنا هاد الكوكيز ديالنا.
بالنسبه لطريقه التشكيل فكتبقى كل واحد على حسب الرغبه ديالو واختيار ديالو. انا هنا فضلت نعمل هاد الجبن حلواني باش في نفس الوقت يعني يعطاني حتى ما يجونيش كبارين بزاف. فانا احيانا ملي كنستعمل غير باليد ديالي فما كنتحكمش في الحجم الكريات. هذا هو الصحن اللي قلت لكم غندخلوه للفرن لمده 20 دقيقه على نار متوسطه. هادو هما لي كوكيز ديالنا من بعد ما وجدوا. فانتم كيف ما كتشوفوا راه هما تيكبروا، يعني واخا كتحطوهم صغيورين كيكبروا. هادو هما لي كوكيز اللي كنتمنى ان هاد الوصفه ديال هاد النهار تعجبكم، وانكم تجربوها في الديور ديالكم وتردوا عليا في التعاليق، اللي انا صراحه كيوصلوني تعاليق زوينين بزاف. وشكرا للجميع وشكرا كذلك للمشتركين معايا. نتلاقاو ان شاء الله في فرصه قادمه مع فيديو جديد ووصفه جديده. هادو هما لي كوكيز ديالنا، ان شاء الله تجربوهم في الديور ديالكم وتخليوا لي كيفاش جاكم في التعاليق. نخليكم على خير ونقول لكم مع السلامه في فرصه قادمه ان شاء الله، ونخليكم على خير.